तकबीर तहरीमा के बाद की दुआएं। अल्लाहुम्मा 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 रब्ब जिब्राईल रब्ब जिब्राईल रब्ब जिब्राईल रब्ब जिब्राईल रब्ब जिब्राईल वमीकाईल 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 वइस्राफील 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 फातिर السماوات والأرض فاطر السماوات والأرض فاطر السماوات والأرض فاطر السماوات والأرض فاطر السماوات والأرض عالم الغيب عالم الغيب عالم الغيب عالم الغيب عالم الغيب والشهادة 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 أنت تحكم أنت تحكم أنت تحكم أنت تحكم أنت تحكم بين عبادك بين عبادك بين عبادك بين عبادك بين عبادك فيما كانوا فيما كانوا فيما كانوا فيما كانوا فيما كانوا فيه يختلفون فيه يختلفون فيه يختلفون فيه يختلفون فيه يختلفون اهدني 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 لما اختلف فيه لما اختلف فيه لما اختلف فيه
لما اختلف فيه لما اختلف فيه من الحق بإذنك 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 إنك تهدي إنك تهدي إنك تهدي إنك تهدي إنك تهدي من تشاء إلى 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 صراط مستقيم إلى صراط مستقيم إلى صراط مستقيم إلى صراط مستقيم إلى صراط مستقيم